إن عصر النهضة الذي أرس فيه الإنسان قواعد ما نشاهده الآن من تقدم علمي هائل وتفكير عقلاني منهجي، كان بداية الإلحاد والابتعاد عن المسيحية. كانت السواعد التي شيدت أسس الحضارة هي نفسها التي حملت المعاول لهدم تلك الديانة. ففي ألمانيا كان إيمانويل كانت، وهرمان رايا ماروس، وليسنج شيلر، ومن ورائهم الملك فريدريك الأكبر، أكثر المحاربين للمسيحية. وفي فرنسا تزعم فولتير الحملة الضارية على الكنيسة، رافعا شعار حاربوا الرجس والخرافات. وفي إنجلترا كان هناك جون ميلتون وجون لوك وغيرهم من الذين هاجروا من المسيحية إلى الربوبية. وهنا نتساءل: لماذا كانت يقظة العقل هي بداية الابتعاد عن المسيحية؟ كلمة إنجيل لفظة يونانية معربة، ومعناها البشرى أو الخبر السار. ومن المتفق عليه أن السيد المسيح لم يكتب إنجيلا، ولم يطلب أن يكتب له تلاميذه، ولكننا نجد الآن بين أيدينا 4 أناجيل، لكل من متى ومرقس ولوقا ويوحنا. يقول كل من في كتابه العهد الجديد: بقي الإنجيل طيلة 30 أو 40 عاما في شكله الشفهي فقط، على شكل أقوال وروايات منعزلة. وقد نسج المبشرون الروابط بين هذه الروايات، كل على طريقته وبحسب شخصيته واهتماماته اللاهوتية، أي أن إطار الأناجيل أدبي الطابع وليس له أساس تاريخي. ويؤكد ذلك القمص ميخائيل مينا قائلا: لسنا نوضح خافيا إذا قلنا أن الكنيسة لبثت مدة طويلة بلا أسفار محررة بوحي إلهي، فهي ولا ريب كانت في هذه الفترة تسير بحسب التعليمات التي تسلمتها شفويا من الرسل. وهو نفس رأي الكنيسة البروتستانتية الذي يقول: وقبل تدوين الإنجيل كان الإنجيل الشفهي، أي نقل الإنجيل شفهيا على لسان الرسل وتلاميذهم. وتؤكد ذلك مقدمة الترجمة المسكونية للعهد الجديد فتقول: وبهذا جمع المبشرون وحرروا كلا حسب وجهة نظره الخاصة، وما أعطاهم إياه التراث الشفهي. إذن من المتفق عليه أن أقوال المسيح وأخبار الأحداث التي مر بها تناقلت شفويا معتمدة على الذاكرة فقط، وبفترة من 30 إلى 40 عاما كما يحددها كولمان. ويقرر ويليام باركلي أستاذ العهد الجديد بجامعة جلاسكو أن إنجيل مرقس هو أقدم الأناجيل المكتوبة، ويحدد تاريخ تحريره بالعام 65 ميلاديا. ويذكر ليون موريس في تفسيره لإنجيل لوقا أن معظم الكتاب يقرون أن إنجيل مرقس هو أول البشائر ال4، ويعتقدون أن الأولوية لهذا الإنجيل. ويؤكد ذلك الرهبان اليسوعيون أن تاريخ تدوين إنجيل مرقس كانت ما بين عام 65 إلى 70 ميلادي. ويقول العقاد إن الترتيب المفضل عند المؤرخين أن إنجيل مرقس هو أقدم الأناجيل، ثم يليه إنجيل متى، ثم إنجيل لوقا، ثم إنجيل يوحنا. ويحدد دكتور نينهام تاريخ كتابة إنجيل مرقس بالعام 65 أو 66 الميلادي. وحيث أن المسيح قد توفاه الرب عن 33 عاما، فتكون الفترة بين وفاة المسيح وتحرير أول إنجيل 32 عاما على الأقل. نخلص من هذه الشهادات السابقة أنه قد اعتمد على الذاكرة وحدها لمدة 32 عاما على الأقل لحفظ أقوال وسيرة السيد المسيح. ويقول ديورانت: لا يسع الإنسان إلا أن يشك في تفاصيل الأحداث التي تناقلها الناس مشافهة، ثم دونوها بعد وقوعها بزمن طويل. من المؤكد أن تلاميذ المسيح ال12 والذين سمعوا أقوال المسيح مباشرة وعايشوا الأحداث التي مر بها هم ناقلو هذا الإنجيل الشفهي. إلا أن الأناجيل تروي لنا أن السيد المسيح كان دائم التوبيخ لهؤلاء التلاميذ، وذلك لسوء فهمهم وقلة إدراكهم وضعف إيمانهم. يقول إنجيل مرقس: فقال لهم المسيح: أفأنتم أيضا هكذا غير فاهمين؟ وفي إصحاح آخر: فقال لهم: كيف لا تفهمون؟ وفي إصحاح ثالث: لأنهم لم يفهموا إذ كانت قلوبهم غليظة. كذلك يخبرنا إنجيل متى أن المسيح قال لتلاميذه: أحتى الآن لا تفهمون. كما يخبرنا إنجيل لوقا: وأما هم فلم يفهموا من ذلك شيئا.
وقد بلغ هذا التوبيخ الذروة في قول المسيح: ألا تشعرون ولا تفهمون؟ أحتى الآن قلوبكم غليظة؟ لكم أعين ولا تبصرون، ولكم آذان ولا تسمعون ولا تذكرون. أما عن إيمان هؤلاء التلاميذ فيقول إنجيل متى: ثم تقدم التلاميذ إلى يسوع على انفراد وقالوا: لماذا لم نقدر نحن أن نخرج الشيطان من جسد الغلام؟ فقال لهم يسوع: لعدم إيمانكم. وفي مناسبة أخرى فقال لهم: ما بالكم خائفين يا قليلي الإيمان؟ ووبخ المسيح تلاميذه قائلا: أيها الجيل غير المؤمن الملتوي، إلى متى أكون معكم؟ إلى متى أحتملكم؟ كما أن المسيح انتهر بطرس أحد هؤلاء التلاميذ قائلا: اذهب عني يا شيطان، لأنك لا تهتم بما للرب، ولكن تهتم بما للناس. إن الاعتماد على الذاكرة لمدة 32 عاما في حفظ الأناجيل، بالإضافة إلى سوء فهم التلاميذ وضعف إيمانهم، والاضطهاد وعدم الاستقرار، وتداخل وجهات النظر المختلفة لكتاب الأناجيل، كل ذلك يؤدي إلى وجود متناقضات في نصوص الأناجيل. ومما هو جدير بالذكر أن المسيحيين في القرن الأول الميلادي تداولوا عشرات النسخ من الأناجيل، ثم اعتمد آباء الكنيسة 4 نسخ منها فقط، وذلك في مجمع هيبو عام 393 وفي مجمع قرطاجة عام 397، وتم استبعاد ورفض الأناجيل الأخرى. ويتساءل فولتير في مقال بعنوان المتناقضات: من خول الكنيسة سلطة الحكم بأن 4 فقط من 50 إنجيلا التي دونت في القرن الأول هي الصحيحة؟ من الأناجيل المستبعدة: إنجيل بطرس وأندراوس وفيلبس، وإنجيل بارتولماوس وتوما ويعقوب، وإنجيل متياس والمصريين وبرنابا، وإنجيل العبريين ونيقوديموس، وإنجيل الطفولة. قد عكف الباحثون على دراسة مصداقية الأناجيل التاريخية، وكانت للمدرسة الألمانية الدور الأكبر في تلك الدراسات، وقد قام القس حنا الخضري بتلخيص نتائج تلك الأبحاث. أولاً، إن قصص الأناجيل عبارة عن عناصر متناثرة لا تتبع تسلسلاً عضوياً تكوينياً. ثانياً، عدم اعتبار الأناجيل كمستندات تاريخية بحتة، لأن الأناجيل لم تكتب كوثائق تاريخية، بل كرسائل دينية لتقوية وتثبيت إيمان المؤمنين. ثالثاً، من الصعب التمييز بين العناصر التاريخية وغير التاريخية الخاصة بحياة يسوع في الأناجيل، ومن الصعب التأكد مما إذا كانت هذه الأقوال هي فعلاً أقوال المسيح، أم هي إضافات من الكنيسة الأولى.